كانت ساعة من زمان حتى البحر هاج وماج وكثرت فيه الأمواج. اش كيخرج من هذاك البحر؟ كيخرج واحد العفريت، رجليه في التراب وراسو في الضباب، ها الصندوق على راسو، كيجي تال تحت ديك الشجرة. هما ملي شافو داك الرعد طلعو في ديك الشجرة تقسمو. كيحط داك الصندوق، كيفك ليه القفولة ديالو، كيخرج واحد الجارية آية من الجمال، لابسة الحوايج بيضين الحرير ودايرة الياقوت والمرجان، وعندها الخز والديباج، وكتشعل شي وكتعيط يا ليل سبحان الصور اللي صورها في الأرحام. خرجها هذاك العفريت وحطها قدامه وقال لها يا جاريتي، قالت لي نعم يا سيدي. قال لها رضي الركبة ديالك، وغيتسمت ديك الركبة ديالو وسارت.